هذا السطح مالنا، شوف ايش سووا بيها بعد. عاد تشوف بيتنا عيتفجر. هاي ما محفوظتنا، هاي القهوائي. هذه المقتنيات جمعتها برغبة كبيرة جدا. شنو هاي؟ شنو هاي الاسم؟ الشيء هذا مو طبيعي. يعني هذا بس شو اسمه؟ شنو نبيعه؟ تقعد شو؟ رجعوه على البيت. ماكو اي شيء اريد ارجعه اثر مال البيت على ابوكم وشرفكم. التنظيم وهم يدمرون القطع الأثرية للمطار. هذا انا لازم اسويه، لازم. ابغى اجيبه، لازم اجيبه. والله ما اجيبه. ليش والله ما؟ انت المفروض ما تقبل. اسمح لي. يعني روحي بهالبيت انا. اجيبه. يلا اطلع من اطلع. اريد اثبت عكس افكار داعش اللي جدا دمرت هذا البلد. هاي الطيور المهاجره عادت.